Avant de commencer, abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater. Comme on a repris dans la liste suivante, عندنا lieu, appareil, altitude, dynamomètre, voltmètre, constante. هذا شي كلمات زايدين يعني باش يكون الاختيار ما يكونش سهل وما يكونش يعني قلت الكلمات قلت الفراغ ديما كتكون كلمة زايدة. عندنا l'intensité du poids d'un corps se mesure avec un appareil appelé, donc l'appareil qui a le poids appelé dynamomètre. Et le dynamomètre et sa valeur varie avec le changement de, donc القيمة ديال البوا كتغير على حساب جوج الحوايج. عندنا دو lieu المكان اي d'altitude على الارتفاع كتعلق بالمكان وبالارتفاع. contrairement à la masse يعني عكس الكتلة كي ريست كونستونت، الكتلة مكتغيرش بتغير هاد الجوج هادو. دونك نخدمنا غير بهاد الكلمات مخدمناش بالكلمات الأخرى. Deuxièmement, observez le schéma ci-contre. La lampe éclaire de façon normale et choisir les mots ou les valeurs convenables en lisant le journal. Donc là, attends, في كل حاجة تجربة غادي نحيطو بالجواب صحيح. عندنا واحد لا لامب هنا في الكريتير ديال عندنا 12 فولت 24 واط مرتبطة بواحد الجينيراتور اللي هو لاباري 3. عندنا اباري 1 اباري 2 ونعرفوهم من خلال لي كيستيون. Premièrement, l'appareil 1. هاد l'appareil est un واش امبيرمتر ou bien voltmètre. كنشوفو هنا مرتبطة بهاد الجهة ديال A امبير وهنايا بالكوم كنشوف بأن الريكلاج ديالها دايرين على الأ، دونك الأ كتعني الأمبير، دونك سي ان امبيرمتر. وهاد لا فالور لي انديكينا il indique la valeur واش 2 امبير ولا 2 فولت. كنشوفو هنا أ دونك غتكون هادي 2 امبير لأن امبيرمتر عندنا القيمة بالأمبير. لاباغاي دو كنشوفو هنايا درنا ربطنا بالفي اي فولت، دونك هنا عندنا فولت دونك سي ان فولتمتر. وهاد لاباراي هنا 12 هي 12 فولت. لا طونسيون نومينال دو لا لامب هنا لا طونسيون نومينال واش هي 6 ولا 12 فولت. لا لامب عندنا هنا كنشوفو عندها 12 فولت دونك لا طونسيون نومينال هي 12 و لا بويسونس ديالها واش 24 واط ولا 24 فولت، دونك البويسونس كتكون بالواط دونك 24 واط 24 واط. Alors lorsque l'on règle le bouton sélecteur de l'appareil 3, l'appareil des générateurs, il a réglé à 6 volts. Donc, il a 6 volts. L'intensité du courant électrique passe à travers la lampe ou augmente la diminue. Donc, on a mis 12 ampères et il a le voltage. Donc, il va diminuer. كل ما كبرت التوتر كل ما تيكبر التيار مرتبطين. Et la puissance consommée par la lampe devient plus petite ou plus grande. Plus petite ou bien plus grande. Donc, la lampe qui تخدم ب 12 فولت نعطينا غير 6 فولت. Donc, كتكونسومي واحد لا puissance أقل من 24 donc plus petite. نمشيو l'exercice. Là, في la question 3. Observez le schéma ci-contre. عندنا هاد الشيما هدا واحد الجسم اللي كيصور بهاد الشكل هدا شكل عمودي. عندنا ايما سكسيف des intervalles de temps égaux d'une balle. عندنا واحد الكرة يعني جسم صلب au moment de chute vers le sol دونك سقوط نحو الأرض بهاد الشكل الكرة نازلة بهاد الشكل. عندنا l'effet de l'action de la terre sur le corps solide est un effet dynamique دونك تأثير الأرض هو تأثير ميكانيكي بما كيحرك الكرة دونك فغي لأن كيخليها تنزل نحو الأرض. Le mouvement du corps solide est un mouvement de translation rectiligne يعني بأنها حركة إزاحة مستقيمة. الكرة كتبدل بلاصتها الكرة كتبقى كيما هي دونك كاينة إزاحة ومستقيمية دونك فري. سي لو موفمون دو كور سوليد est un mouvement rectiligne retardé كيبان أنها حركة مستقيمية متباطئة. الكرة كل ما نزل الفوق كل ما كتزاد السرعة ديالها دونك هنا خطأ ماشي retardé تكون أكسيليري هنا retardé خطأ. Le mouvement du corps solide est un mouvement rectiligne accéléré vrai. La vitesse moyenne entre G1 et G2 est supérieure à celle entre G3 et G4. كنشوفو G2 et G3 ولا G1 G2 هاد الجوج مسافة قصيرة، وهنا كنشوفو G3 و G4 مسافة أطول لأن السرعة تكون تزادت أكثر من قبل. دونك هنا فوق غتكون السرعة ما بين G3 و G4 أكبر من G1 و G2.
Le sol est un corps de référence convenable pour décrire le mouvement des corps solide. أن الأرض هو جسم مرجعي يعني مزيان باش نقدرو نوصفو الجسم واش في حركة ولا في سكون، ولا باش نوصفو الحركة ديال الجسم دونك نافغي، لأن الأرض كتبين لها الجسم واش يتحرك ولا لأنه كيتقرب من الأرض أو كيتحرك مقارنة معها. G, l'action de la Terre sur le corps solide possède une ligne d'action horizontale يعني خط أفقي بتشكل فوق كتشوفو هو الخط عمودي. L'action de la Terre sur le corps solide est une action localisée en son centre. Donc تهدف التأثير ديال الأرضية حركة عن بعد وموزع réparti يعني كتكون كتجذب الجسم كامل. On passe à la quatrième question, relié par un trait chaque vitesse à la distance de réaction correspondante, puis relié par un trait chaque distance d'arrêt aux distances de réaction et de freinage convenables. La vitesse, c'est une distance de réaction, distance d'arrêt ou distance de freinage. هنا كنقدرو نلاحظو مجموعة الحوايج غادي يعاونونا. كل ما كانت السرعة كبيرة كل ما غتكون لا ديستونس دو فريناج كبر، وعندنا لا ديستونس داري كل ما كان لأن هادي الجمع ديال هادي وهادي غيعطيوني هادي. كنبداو هنايا أول سرعة لي 80 كيلومتر في الساعة غندينا مع 22.2 متر ملي جبناها غنلاحظو هنا هادي غتكون مع هادي، غادي نحسب الفاصلة كتساعدنا باش نقدرو نلقاو الجواب. إلا جمعنا هاد الجوج هادو غادي نعطيونا 32. إلا شفنا عفوا إلا جمعنا 32 مع 22.2 تعطينا 54.2. هادي اللي هنا مع هادي غنجمع ونقسم نورمالمون تكون هادي الأخرى. إلا جمعنا ديستونس دو فريناج مع ديستونس دو رياكسيون تعطينا ديستونس داري، دونك جمعنا الأخرى مع هادي تعطينا اللي هنا ديال 90 كيلومتر في الساعة غتكون مع 25 متر، لأن الكبيرة غتكون مع 100. كما قلنا كل ما كانت السرعة كبيرة كل ما يكون المسافة ديال التوقف أكبر. غادي تكون مع 65.5 وتكون مع 40.5. إلا جمعنا 40.5 مع 25 هي 65.5. الخطوة الأخيرة ديال 100 تكون 27.7 77.7 وهنا 50. باش إلا جمعنا 50 مع 27.5 هي 77.7 مع 50 هي 77.7 متر. دونك غادي نمشيو ليكزارسيس نيميرو 2 اللي 8 نقاط. عندنا لا بروميير بارتي فيها الميكانيك اللي 6 نقاط. هنا on considère un corps solide suspendé à un dynamomètre. Le fil fait partie du dynamomètre. Donc هنا دينامومتر الخيط كينتمي للدينامومتر، دونك غنعتبرو هذا كامل دينامومتر. هذا جسم معلق في الدينامومتر في النقطة أ. هنا الكور سوليد اي اون ايكيليبر جسم بحال التوازن. لا ماس ديال لو كور سوليد هي 203.86 غرام. فير لو بيلون دي زاكسيون ميكانيك اكزارسيس سور لو كور سوليد ونحدو واش كل فورس دو كونتاكت ولا ا ديستونس. الوغ بالنسبة للجسم خاطر جوج ديال القوى كما تشوفونا ديما الجسم راه باين يعني في التلاتة ديالها كنكتبو على جوج القوى. كاين قوة ديال الدينامومتر وقوة ديال الجاذبية. دونك اكسيون اكزيرسي بار لا تيغ غنقدرو هنا نجاوب ناخدو غير من السؤال الثاني هي بي اكزيرسي بار لا تيغ سور لو كور. وهادي اكسيون ا ديستونس لأنها الأرض كتأثر على الجسم واخا مكتقيسوش عن بعد. كاينة اكسيون ديال لو دينامومتر سور لو كور سوليد اس اكسيون دو كونتاكت، لأن هنا باش الدينامومتر يأثر على الجسم خصو يقيسو بهاد الخيط هذا ويكون معلق فيه. نمشي لا دوزيام كيسيون دوني لي كاركتيرستيك دو لا فورس بي اكزيرسي بار لا تيغ سور لو كور. بالنسبة للبوان داكسيون هي البوان جي، واخا هنا مع اللون كحل مكتبانش مزيان هي جي مكتوبة هنا. اكسيون هي البوان جي، دونك البوان دابليكاسيون هي البوان جي. بالنسبة لا لين داكسيون خط التأثير هو خط رأسي أو مستقيم رأسي هي ضغط فيرتيكال ا جي، مستقيم ا جي أو ضغط فيرتيكال باسون باغ ا جي أو بيان باغ جي أو بيان باغ ا، دونك هو نفس الخط كيبقى. لو سونس بالنسبة لبي فيغ لو با كتجر لتحت بي. L'intensité كنقراها في الدينامومتر هي هنا 2 نيوتن. Alors troisièmement, créer la condition d'équilibre. Un corps solide se met de force, donc la condition y est dit. Lorsqu'un corps solide est en équilibre, il se met de force. Alors si deux forces ont la même droite d'action, ont la même intensité et de sens opposés. En appliquant les conditions dans la ligne d'abord, il y a l'équilibre. خصنا نشوفو لي كاركتيرستيك دو لا فورس اف اكزيرسي بار دينامومتر سير لو كور سوليد. بالنسبة للبوان داكسيون هي البوان ا، هنا البوان تبدل مبقاتش جا تكون ا معندهمش نفس النقطة. بالنسبة لا droite داكسيون نفسها لا droite فيرتيكال ا جي عندهم نفس التأثير. لو سونس كونترير الأخرى كانت فيغ لو با هادي فيغ لو هو، و لا ميم انتونسيتي حتى هي 2 نيوتن. Cinquièmement, représenté sur la figure ci-contre, F exercé par le dynamomètre sur le corps solide en utilisant l'échelle 1 Newton est égal à 1 cm. Donc là, باش نمثلوها نديرو 2 نيوتن est égal à
2 سنتيمتر. حنا نطلبو هنا نمثلو غير اف، دونك بلا ما نمثلو بي نمثلو غير اف، ورانا التمثيل تقريبا نفسو. باش نمثلوها كيما قلنا لاشي اللي عطاونا 1 نيوتن فيه 1 سنتيمتر، دونك هنا 2 نيوتن اللي عندنا هنا غنديرو 2 سنتيمتر. غنجيو للبوان اي البوان دابليكاسيون رسمو متجهة غادا الفوق، هاد الشكل كتبدا من الأول كتطلع الفوق، في الطول ديالها 2 سنتيمتر، نكتب وحدها اف، وهنا كملنا التمثيل. La sixième question, déterminer la valeur de l'intensité du champ de pesanteur G à l'endroit de l'expérience. Donc G كتساوي P على M، P كتساوي 2 و M عطاولنا قبل بالجرام غنحولوها للكيلوغرام، كانت 283 هتولي 0.28386، ناخدو هاد العدد كامل باش يكون بالحساب مضبوط. دونك G غتلقاو هي 9.83 نيوتن على كيلوغرام في هاد المكان اللي خدامين فيه، معرفناش بالضبط فين، في الأرض أو في مكان آخر. La septième question, on recommence l'expérience quelque part dans l'espace où l'intensité du champ de pesanteur est de 8,34. Donc بدنا بلاصة في الفضاء، غادي نديرو تما تجربة بغينا نحطو لا فالور انديكي بار لو دينامتر دون سون كا. دونك هنا بما ان جي نقصات، دونك حتى بي غادي تنقص، دونك بي كتساوي اف جي، ام غناخدو الكيلوغرام نضربو في جي 8.34، غنلقاو هي 1.7 نيوتن، كنلاحظو انها نقصات مبقاتش 2 نيوتن. هادي القيمة اللي غادي تعرفيشها في الدينامتر غتكون تقريبا هنا، تقريبا هنا 1.7. في هاد المكان غيتبدل بحال الجسم غادي يطلع شوية الفوق. Deuxième partie في l'électricité. Un appareil électrique de cuisine comporte une plaque chauffante في واحد الصبي كيسخن، donc de résistance R ديالو كتساوي 27.5 ohm. On branche cet appareil à une source de tension de 200 volts. طلبونا في لا بروميير كيسيون نكتبو لينونسي ديال الروا دوم. الروا دوم هي هادي، تيقولنا la tension I au borne d'un conducteur ohmique est égale au produit de sa résistance R par l'intensité I2 du courant qui le traverse. Donc la tension كتساوي الضرب ديال لا ريزيستونس في الكورون I. ثم نحسبو هنا I، دونك كنعرفو ان I كتساوي لنا R فوق I. حنا بغينا I لأن عطاونا R وعطاونا U هي 220 و R هي 27.5، دونك I هي U على R 220 على 27.5، دونك I كتساوي 8.97 أمبير. فقط تطبيق عددي. نمشيو ليكزارسيس 3 اللي تم 4 نقاط والأخير. عندنا تران كروند فيتاس دي جي في المغرب، لا لين فيروفيير كينيترا طونجي، خط رابط ما بين الخط السكاكي ما بين طنجة و كنيطرا، الطول ديالو 200 كيلومتر. لو تران كروند فيتاس اسيور لا ليزون كينيترا طونجي في 50 دقيقة، دونك هاد الخط كيديرو في 50 دقيقة ديال 200 كيلومتر في الساعة، 200 كيلومتر كيقطعها في 50 دقيقة. هنا حولو لنا 1 دقيقة للسوايع 5 على 6 ساعة. ثم في لا بروميير كيسيون نحسبو لا فيتاس ديال لو تران اونتر كيلومتر طونجي بالكيلومتر باغ اور و المتر باغ سكوند. باش نحسبوها بالكيلومتر باغ اور كنديرو في كتساوي ديال دي، دي 200 كيلومتر، دي غناخدو بالساعة هي 5 على 6، دونك غتقلب تولي هي 6 في 205. أو ممكن نحسب بشكل عادي بآلة حاسبة، نقسم 5 على 6 داكشي خرج ليا، نقسم عليه 200 غنلقى هي 240 كيلومتر في الساعة، دونك الدرا غادي ب 200 كيلومتر في الساعة. ثم نحسبو بالمتر بار سكوند، دونك باش نحولو من الكيلومتر باغ اور للمتر بار سكوند كنقسمو على 3.6، نقسمو على 3.6 ماشي كنضربو فيها، كنقسمو على 3.6 باش نلقاو هي 66.67 متر في الثانية. كما قلنا باش نمرو من الكيلومتر باغ اور للمتر باغ اور كنقسم على 3.6، 66.67 اللي جبنا 3.6 بالكيلومتر غنحول المتر غنضرب في 1000 هي أول حاجة. من بعد الساعة، بما أن الساعة كاينة تحت الساعة فيها شحال فيها فهمتاني، فيها 3600، دونك غنضرب في 1000 نقسم على 3600 وواحد، يعني ديك 1000 على 3600 خصها بالأصفار غتبقى لنا هي 1 على 3.6، دونك كنقسمو على 3.6. بالعكس بغينا نمشيو متر الثانية هي الكيلومتر باغ اور كنضربو في 3.6. دوزيامون ديتيرميني لا ديوري دي فواياج كنيطرا طونجي اون مينيت. بغينا نعرفو المدة ما بين طنجة و كنيطرا بالدقائق. إلا القطار كان غادي ب 320، دونك إلا زاد بسرعة دونك المدة متبقاش 50 تكون قل. دونك عندنا دي كتساوي لنا دي على في، لأن في كتساوي دي على تي، إذا تي كتساوي دي على في. غنقسمو دي هي 200، نفس المسافة بين طنجة و كنيطرا متبدلش، ولكن قال لنا سرعة زادت ولا 320 كيلومتر في الساعة. غنلقاو المدة بالسوايع هي 0.625. حنا بغينا بالدقائق خصني هادي نحولها للدقائق، غادي نضربها في 60، غادي نضرب السوايع في 60، دونك غنلقى 37.5
مينيت. دونك الوقت في عوض 50 دقيقة غادي يدير غير 37.5 دقائق. دونك 37 دقيقة ونص. يعني كل ما زادت السرعة كل ما يقطع المسافة في مدة أقل. في كيستيون 3 في نفس البارتي ديال هاد التي جي في عندنا لو كونديكتور ابيرسي ان اوبستاكل سيغ لي راي. دونك شاف واحد الحاجز في الطريق في السكة ديال الطريق ديال التران. لي راي ريكتيليين على ديستونس بعيدة ليه 3 كيلومتر و 310 متر، يعني 3310 متر، لأن 3 كيلومتر هي 3000. دونك 3 كيلومتر و 310 متر. الوغ كو لو تران رولا اي فيتاس التران غادي ب 320 كيلومتر في الساعة. اكسيونا اونسويت لي فرا، دونك يعني يحاول الفرامل او يحاول يخدم الفرامل ديال القطار. هنا لا كيستيون لو كونديكتور parviendra-t-il à éviter l'accident؟ واش غادي يتفادى الحادث و جيستيفي فوتر ريبونس. عطاونا بالنسبة لهاد الوقت الفعل هو 1 سكوند، و لا ديستونس دو فريناج عطاونا بعلاقة دي اف كتساوي 0.407 في في كاري في بالمتر في الثانية. خصنا دابا هاد السرعة اللي هي 320 لأن كان هاد دي اف و دي ا و دي ار كلهم بالمتر، دونك غنحولها للمتر، المتر الثاني. دونك من هادي غنحولو هي 88.89 متر الثانية. كيفاش درنا ليها؟ هادي كنقسموها 3.6 كما درنا قبل. 320 نقسم 3.6 88.89 متر على الثانية هي السرعة بالمتر الثانية. غنحسبو أول حاجة دي ار. دي ار هي في دي ار، في هي 88.89، دي ار هي عطاو ليا هي 1 سكوند. دونك واحد في هاد العدد كينفسو، دونك هي 88.89 متر. هادي دي ار. خصني دي اف هادي نحسبوها هي 0.407، غنضربوها في كاري. في كاري هي هادي اللي لقينا هنايا بالمتر، غنديرو ليا هنا بمتر على الثانية، غندير ليها أس 2، يعني نضربو في نفس المرات وعاد نضربوها في 0.407، غنلقى هي 3215.88. دونك هادو خصني نجمعهم باش نلقى دي ا. دي ا كتساوي دي ار زائد دي اف كتساوي 3215.88 زائد 88.83، دونك هي 3304.77 متر. دونك هادي المسافة اللي احتاجتها باش يوقف، هي 3 كيلومتر و 304 متر. واش غادي هنا يتفادى القطار لاكسيدون ولا لا؟ دونك كنلاحظو بأن هاد المسافة اللي يحتاج باش يوقف أقل من المسافة باش بعيد عليه هداك الحاجز، هي 3310. حولنا هادي 3 ل 3310 أقل منها. دونك لو كونديكتور parviendra à éviter l'accident car la distance d'arrêt هادي دي ا صار انفيريور من 3310 متر، هي المسافة باش بعيد لوبستاكل. دونك غادي يتفادى لاكسيدون. غنكونو كملنا هاد ليكزامان. تلقاو ان شاء الله فيديو مقبل. متنساوش تابوناو في لاشين في الجرس باش يوصلكم الفيديوهات.